واحد السلام عليكم. ايوا فرحانين، مبروك العيد، كيدوزتوا رمضان بخير، الله يتقبل، وهذا العيد يدخل بالصحة والسلامة والرزق ان شاء الله. هذا ندخلوا سيدي الاسئله. واحد السورة ذكرت فيها البسملة جوج المرات، سورة في القران الكريم ذكرت فيها البسملة جوج ديال المرات. سيدنا السؤال الثاني، كنظن انكم كل شيء الحمد لله ختمنا القران الكريم، ففي القران الكريم شحال من سجدة كاينه؟ الصور ديال القران الكريم كاملين شحال من سجدة كاينه فيهم؟ ايوا سيادنا السؤال الثالث، السؤال الثالث كيقول ما هي السورة اللي انتهت بوقت من اوقات الصلاة؟ واحد السورة سالات بوقت من اوقات الصلاة. تحياتي لكم وبارك عواشركم.